بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل فاسعوا إلى ذكر الله
ما شاء الله. وإذا جميل ما شاء الله يا أستاذ. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى